بعد ما تفضحنا قدام انظار العالم ما بقى ما يتخبى. اللهم نقول لكم الصراحة خوتي المغاربة، بدا تفكيك ملعب مولاي الحسن اللي كريناه من عند بلديه كولون الالمانية باش يستقبل مباريات المنتخب الجزائري في الكان. دابا غادي يتفك قطعه قطعه باش يرجع لمواليه. شكرا للسلطات الالمانية على حسن التعامل. كما غادي نفكوا ال terrain ديال فاس وديال مراكش وديال طنجه وديال اكادير، كاع هاد التيرانات راه كريناهم غنرجعوهم ان شاء الله. كما كرينا حتى ديك البنية التحتية، دوك الشوارع الجميلة، كلشي غيرجعوا ان شاء الله مع الكيران غنرجعوهم. كاين شي حاجة كريناها من اسبانيا، شي حاجة كريناها من امريكا، شي حاجة كريناها من المانيا، طاليان، فرنسا، كل حاجة منين كريناها. وكاين حتى قطار TGV تا هو راه كريناه غنرجعوه لمواليه ان شاء الله. كنشكروهم من هذا المنبر، وما كناش هذا الامر بغينا الناس يسيقوا ليه الخبار، ولكن هذا ما عطا الله. فضحتنا الجاره الجزائر، عاقت بينا.